اليوم ان شاء الله غادي نسافروا وغادي نديكم معايا. فقنا مع 6 ديال الصباح، مشيت اختي كنفيق انا الوليدات، صافي لبسنا علينا وجدنا لنا وتوكلنا على الله باش غادي نشدوا الطريق. ساعة اختي لقينا الشتيوه ما شاء الله في الطريق، اللهم يرحمنا يا ربي وسبحان مبدل الاحوال. غير وصلنا للمدينة ديال فاس وبدات الشميشه اختي كتطلع وبدات الحرارة. اول ما وصلنا اختي مشينا كنفطروا، خدينا هنايا البصاره، خدينا هاد اتاي هذا عرفتي ما يمكنش شحال زوين، خدينا الحرشه ديال الشعير كيعجبني عندهم البغرير كبير. شوفوا تبارك الله هاد الملويه قداش قداش وباقا سخونة. صافي اختي بعد ما فطرنا غندخلوا للمدينة باش غادي نقضيو الغرض ديالنا وديك الشيء اللي علاش جينا الفاس. هنا كنوريكم كنشارك معكم هكا الاجواء ونشارك معكم كيفاش دايرة المدينة ديال فاس وديك الشيء اللي معروفة به. هنا دزنا العطارين تسخرت داك الشيء اللي ناقصني. هنا دزت الحمام ديال الصفارين صورته لكم، من نوع ديال الحماحم اللي افتقدناهم ما بقاوش، شي حاجة اللي بلديه وكانوا كيعيشوا فيها الناس ديال زمان. هنايا خديت العكار الفاسي، دزت انا كناخذ صرغينه ليا والحباب اللي عزيزين عليا. هنا كنوريكم اختي الجلد وصافي. دزت هنايا عند مول.